وينضم إلينا في الاستوديو الأخ عاصم بن سالم الشيدي مدير تحرير جريدة عمان في قراءة مضامين نتائج اجتماع مجلس الوزراء المؤقر. مرحبا بك أستاذ عاصم. بداية بيان اجتماع مجلس الوزراء المؤقر جاء شاملا، تناول موضوعات وطنية مهمة لمستقبل عمان للمرحلة القادمة، ويمكن حقيقة وصفه بأنه خارطة طريق للمستقبل. انطلاقا من ذلك، كيف ترى أهمية المضامين التي تناولها بيان اجتماع مجلس الوزراء اليوم؟ هو في العادة بعد الترحيب في العادة دائما شهر نوفمبر إذا كان شهر احتفاء بالنسبة للعمانيين فهو أيضا شهر وقفة لمراجعة المرحلة السابقة ووضع خارطة أو وضع تصورات للمرحلة القادمة. وفي اعتقادي البيان الناتج عن اجتماع مجلس الوزراء وضع الكثير من التصورات والكثير من الأولويات التي ربما تأتي أو هي فعلا تأتي في أولى أولويات المرحلة القادمة، سواء في الجانب الاقتصادي عندما تحدث عن الجوانب الاقتصادية والأوضاع المالية التي يمر بها العالم حقيقة أجمع ومنعكسة على جميع الدول والسلطنة من بين هذه الدول. وجاء أيضا بعيد إعلان أو مباركة المقام السامي لخطة التوازن المالي. كذلك في ضمن هذه المضامين موضوع الجائحة وموضوع أيضا التربية والتعليم، وهذا موضوع عالمي. أيضا موضوع التعداد على اعتبار بالنظر إليه أنه موضوع وطني ونتائجه تؤثر على قراءة المستقبل. كذلك النظر إلى عمان باعتبارها دولة سلام ودولة أمن. طيب، إذا كما أشرنا هي فعلا خارطة طريق للمستقبل. نأتي إلى قراءة إلى ما جاء في البيان من تفاصيل. تأكيد جلال السلطان المعظم في اجتماع مجلس الوزراء العزم على استكمال مسيرة الإصلاح الاقتصادي، استقرار الاستدامة المالية، تحقيق التوازن المالي. ما دلالات ذلك في هذه المرحلة التي تواجه فيها السلطنة تحديات اقتصادية مالية كغيرها من دول العالم؟ هذا أول دلالة ممكن أن أستقرئها من هذا، أنه هناك عزم على معالجة الأوضاع الاقتصادية والأوضاع المالية. لاحظ أنه لأول مرة في خطاب رسمي يستخدم الإصلاح الاقتصادي، وهذا دليل أنه إحنا هناك مرحلة مختلفة في معالجة القضايا الاقتصادية بعد أن تراكم الدين إلى حوالي 20 مليار والمديونية إلى أكثر من 17 مليار، ووضع خطة للاستدامة المالية ووضع خطة للتوازن. تأتي هذه للتأكيد أن هناك فعلا رؤية واضحة وهناك خطوط عريضة واضحة للمرحلة القادمة لمعالجة هذه القضية والخروج بها إلى وضع أفضل في ظل مشهد عالمي أوضاعه الاقتصادية سيئة جدا. ليس الوضع المحلي فقط ولكن العالم، خاصة ما جاء إثر جائحة كورونا كرست موضوع الركود الاقتصادي. طيب، هنا في هذا السياق كيف تقرأ تأكيد جلالته حفظه الله ورعاه على أن البرامج التي تضمنتها خطة التوازن المالي ينبغي هنا أن لا تؤثر على المواطنين من ذوي الدخل المحدود أو أسر الضمان الاجتماعي من خلال تعزيزنا منظومة الحماية الاجتماعية؟ هذا مما يسعدنا جميعا حقيقة. حتى لما أعلنت خطة التوازن المالي كان مصاحبا لها تأكيد من جلالة السلطان أعزه الله أنه لابد أن تكون هناك منظومة حماية اجتماعية. الإجراءات القادمة هي إجراءات لا شك أنها ستؤثر على الناس، والدليل أنه دائما يصاحبها الحديث عن منظومة حماية اجتماعية. صحيح. هذه المنظومة ستحمي ذوي الدخل المحدود، وهناك تعريف جديد لذوي الدخل المحدود ربما كشف عنه في الأيام الماضية، وهذا يطمئن أنه الجانب الإنساني حاضر دائما في كل القرارات التي يتم اتخاذها في عمان، وأنها ستحاول أن لا تمس بهذه الفئة حتى لا تفاقم المعاناة الموجودة في ظل أيضا مشهد كل المشهد مترابط بعضه ببعض. الأوضاع المالية والأوضاع الاقتصادية التي جاءت إثر انخفاض أسعار النفط، وهذا شيء عالمي، وأيضا الجائحة الصحية أثرت كثيرا على الجوانب الاقتصادية وفاقمت في بعض الأحيان
مشاكل الناس المعيشية والاقتصادية، خاصة في القطاعات التي توقفت بسبب الجائحة، أن يكون هناك نظام للحماية الاجتماعية. هذا يطمئن الناس ويزرع نوع من التفاؤل، ويعرف الإنسان أن حقوقه يعني مصانة في دولة مؤسسات مثل عمان، وبقدر الإمكان لن يمس ذوي الدخل المحدود وأسر الضمان الاجتماعي هذه التأثيرات. طبعا لابد أن نستشعر في هذه المرحلة أيضا الجانب الاجتماعي، عفوا الجانب الوطني. الدولة تمر مثلها مثل جميع دول العالم بمرحلة مالية صعبة، ويعني لا نريد أن تتفاقم مسألة المديونية أكثر وأكثر، لأن التوقعات تشير إلى احتمالية ارتفاع المديونية في عام 2025 إلى ما يعادل 47 مليار. وجود هذه المديونية قد يؤثر على عمان تأثير كبير على كل المستويات، المستوى الاقتصادي، المستوى الاجتماعي، حتى المستوى السياسي. ولذلك لا بد أن نستشعر جميعا المسؤولية الوطنية عندما ننظر إلى المبادرات المطروحة، وإن كانت ستؤثر قليلا على بعض الناس. هي دورة زمنية قصيرة لمدة 4 سنوات. الرؤية تقول أنه في 2024 ستنخفض أو ينخفض مستوى العجز إلى 1.7. هذا يجعل الدولة في وضع مالي جيد ويعزز الجانب الائتمان المالي إذا أرادت أن تأخذ قروض من الخارج أو أرادت أيضا أن تجلب استثمارات. جميل. طيب أيضا أكد هنا جلالة السلطان المعظم على تسهيل الإجراءات، تشجيع الاستثمار، ضرورة النهوض بالقطاع الخاص، تنمية كذلك السياحة، القطاعات الاقتصادية المولدة لفرص العمل. ما أهمية هذه القطاعات في قيادة هنا يعني مسيرة التنمية الاقتصادية في هذه المرحلة وكذلك في المراحل القادمة؟ القطاع الخاص هو مطلوب منه في المرحلة القادمة أدوار كبيرة. أنت تتحدث عن تنويع مصادر الدخل. إذا أردت أن تنوع مصادر الدخل بعيدا عن قطاع النفط، لا بد أن تنشط القطاع الخاص، تنشط الاستثمار. وهناك حقيقة قوانين صدرت في عام 2019 لتشجيع الاستثمار، ولاقت إشادة يعني من كثير من دول العالم ومن مستثمرين في كل دول العالم أنه هناك تسهيلات في الاستثمار في عمان. طبعا جاءت الجائحة وفرضت أشياء كثيرة، ولكن تعزيز أو تنويع مصادر الدخل لا بد أن يكون يصاحبه إصلاح في القطاع الخاص وتشجيعه ليتقدم نحو أن يكون مولدا لفرص العمل، مولدا للدخل. والجوانب السياحة في عمان في اعتقادي أنا أن عمان من بين أهم الدول في المنطقة في الإقليم اللي فيها معالم سياحية يمكن أن يكون لها عائد كبير، فيما صحيح. لو دخل القطاع الخاص أيضا شريك في تنمية وتطوير هذه القطاعات وجعلها مصدر دخل حقيقي، يعني صحيح. كما هو في دول كثيرة التي تعتمد في دخلها على السياحة. طيب نأتي إلى إجراء التعداد الإلكتروني للسكان والمساكن والمنشآت الذي يعني سيتم في شهر ديسمبر المقبل. هنا وجه جلالته حفظه الله الجميع إلى التعاون، إلى التفاعل الإيجابي مع هذا التعداد. هنا ما دلالات هذا الحرص السامي للتعداد في خطط التنمية للمرحلة المقبلة؟ مولانا جلالة السلطان لديه رؤية فعلا أنه موضوع التعداد، لاحظ أنه لا تستطيع أن تستقرئ المستقبل إذا لم تكن لديك معلومات عن المستقبل. لابد أن تعرف ما هي المعطيات خلال 5 سنوات أو خلال 10 سنوات، عدد السكان، احتياجات المدارس، احتياجات القطاع الصحي، الكثير من الاحتياجات. التعداد يعطيك أرضية حقيقية لتستطيع أن ترسم ملامح المستقبل. أنت الآن تريد أن تنوع مصادر الدخل، تريد أن تعمل إصلاح اقتصادي، تريد أن يكون لديك استدامة مالية. لابد أن يكون لديك أرقام حقيقية تستقري المستقبل، تستقري أحوال الناس، أعداد الناس. التعداد لا يحصي فقط كم عدد المواليد أو كم عدد سكان السلطنة، ولكن يضع تصور لكل تفاصيل
الحياة في عمان الاجتماعية والاقتصادية، ويعني آفاقها نحو المستقبل. واهتمام جلالة السلطان بموضوع التعداد يأتي من هذا المنطلق، لأنك أنت حتى تستقرئ المستقبل لابد أن يكون لديك أدوات لاستقراء المستقبل، وموضوع التعداد من ضمن أهم الأدوات لاستقراء المستقبل وبناء الخطط. طيب نأتي إلى موضوع رئيسي آخر، يعني جلالة السلطان المعظم أكد على أولوية التعليم، الصحة في المرحلة المقبلة، ومواكبة هنا أساليب التعليم الحديثة، ووجه جلالته بتوفير أجهزة حاسوب لوحية لطلبة أسر الضمان الاجتماعي. ما أهمية هذا التوجيه هنا في هذا التوقيت التي تنفذ فيه السلطنة سياسات التعليم المدمج؟ لاحظ أخي العزيز أنه موضوع التعليم اليوم يشغل العالم كله. تعطيل التعليم في الفترة الماضية من مارس الماضي، وفي دول قبلنا حتى بدأت في تعطيل التعليم منذ يعني بدء تفشي جائحة كورونا، كان مصدر قلق ليس للأسر فقط ولكن حتى للحكومات في جميع الدول. تعطيل التعليم أمر خطير جدا، ولذلك تأكيد مولانا جلالة السلطان على أهمية استمرار التعليم وتعزيز الخطط وبناء نظام إلكتروني. استخدموا يعني التواصل الإلكتروني، واستخدموا مصطلح التعليم عن بعد في البيان. لا بد أن يستمر التعليم، وكان هناك توجس من الناس من عودة الطلاب إلى مقاعد الدراسة. يعني المزاج الشعبي كان في مزاج الناس كان، وفي العالم حقيقة يعني تخوف من عودة الطلاب إلى المدارس، وصار هناك توازن. عمان دائما دولة التوازنات، أنه ربما لا يعود الطلاب بشكل مباشر، ولكن هناك تقنيات اليوم حاضرة، وإن كانت هذه التقنيات أيضا تواجه الكثير من التحديات في العالم أجمع حقيقة. فعاد التعليم بشكل مختلف، إما مدمجا أو بشكل مباشر لطلاب الصف الثاني عشر والمدارس التي ليس بها كثافة يعني كبيرة، والتعليم عن بعد. الأيام الأولى تشهد بعض التحديات، ولكن التجربة حديثة جميل. والتجربة حديثة على كل دول العالم. التعليم دائما عن قرب، لأنه الموقف الصفي يصنع بنفسه تعليم، ولكن في ظل هذه الظروف لا بد أن يكون لديك خيار. موضوع توفير حواسيب لوحية هذا يأتي ضمن أيضا نوع من توفير الحماية الاجتماعية صحيح. لأسر الدخل المحدود وأسر الضمان الاجتماعي. كان هناك شكوى من الناس أنه هذا سيضيف عبء جديد، ولكن جاء الرد مباشرة من جلالة السلطان حفظه الله بأن الدولة ستتكفل بتوفير أجهزة لوحية لطلاب أسر الضمان الاجتماعي. الأستاذ عاصم بن سالم مشيدي، مدير تحرير جريدة عمان، شكرا جزيلا لك.